كلها بتدور عليه ووكيل وزارة عايزك وكيل وزارة، فرحت جاي في ايه الحكاية، كذا تليفون وكذا حتة خبيط يعني، قال له في حاجة مهمة أوي. وفعلا يعني قال لي الست عايزاك. قلت له أنا أنت عايزاني في إيه؟ روح جاي. فرحت جاي على الفيلا بتاعت، فتحوا لي أول صالون وأول قهوة وتاني صالون وتاني قهوة، وقعدت مستني تلت ساعة وأنا كنت عصبي بقى لسه يعني. ما بعد تلت ساعة كانت أول مقابلة شخصية يعني. جت سوما، طبعا كانت لطيفة جدا، قالت لي خد قهوة. قلت لها أنا غرقان قهوة يعني، أنا أحضر في الموضوع إيه عشان كده تبرد شوية. قلت لها أنا اخترت إنك أنت تعملي الأغنية الجديدة. أنا كنت واخد لسه الوسام من عبد الناصر وطلع أعمل أغنية للتلفزيون. قلت لها طبعا ده شرف كبير جدا، بس نسمعها. قالت لي ما تخلص القهوة. خدت القهوة التالتة ودردشنا شوية. لما خفيف جدا جدا على فكرة، خرافة. وبعدين طلعت راح جابت ورقة وابتدت تقرا. شوف طوف ما اعرفش ايه الشجر طلع، وشوف طوف المصانع العضلات واللحلات ما اعرفش ايه. قعدت اسمع انا مش كده يعني. قالت لي مالك شكلك عجيب. طب بعدين اعمل ايه؟ شفتك هتقولي شوف طوف الشجرة هوسع الشجرة، شوف طوف المصنع هوسع. ما اعملها لك يعني ليه انا؟ مش بدياني كل دي يبدو المجنونة عندهم حق، انت باين عليك ملوش خمسة. قلت لها لا ملوش كتير جدا يعني. ايه تيجي تقولي لي اعمل اغنية عن شجرة وعن مصنع؟ ما فيش حتة للخيال يعني. يمكن اغنية حلوة جدا بس يعني. قلت طب عايز تعمل ايه؟ قلت لها ما اعرفش، وبيديني معاني وبعدين انا اشوفها صور يعني بالطريقة تانية. قلت لها مش عايز تعملها؟ قلت لها لا يعني دي لا، بس كانت لي فكرة يعني نعمل تاريخ حياتك، تحكي لي وبس تقول يعني. فكرت كده ربع ثانية وانا قلت لي اوكي نقول. قلت له طب انا اجي لك كده حاجة الساعة 7:30 8 كده وفعلا خدنا كذا قعدة وحكت لي حواديت يعني طريفة جدا ولذيذة جدا. منها طبعا رحلة طويلة جدا من الريف أولا يعني، وهي صغيرة خالص. عندها ذكريات غريبة جدا يعني. أول مرة خدت القطر افتكرت الشجر هو اللي ماشي مش القطر اللي ماشي يعني. حاجات ممكن تبقى يعني دمها خفيف جدا. وبعدين النضال كله زي غنت من هنا ومن هنا ومن هنا. طبعا تفهم الإلقاء العجيبة اللي كانت عندها والإحساس جاء من إنه هي غنت القرآن كتير جدا يعني، قالت القرآن كتير جدا. عندها يعني الحروف والألفاظ بالملي وما فيش حاجة تتهز أبدا. الكلمة اللي كانت بتقولها يعني داخلة بتأثر في وجدان كل عربي. اوكي عندها القدرة دي، طب ليه انا ما اعرفش؟ مش شغلتي ما اعرف، انا عارف ان هي عندها القدرة دي. الحاجة الوحيدة اللي انا ممكن اتساءل معاك انت ازاي ما تعملش احسن من كده شوية؟ وكان ممكن. هذا ما وزع